Hi. إيه كيفك؟ بعد طبسولة؟ طبشورة؟ ايه طبسولة. شو الطبشورة؟ بدي ارسم زيح على الارض. بدك تلعبي X يعني؟ ايه يا عم شو مجذوبة، مين بعد بيلعب X بهالايام؟ ليش شو démodé؟ مش مهم مش مهم، هلا خلصيني، معك طبسولة ايه ولا لا؟ طب ايه هلا بجيب لك من البيت. عن جد؟ طيب يلا بسرعة بسرعة please. طبشورة. شو بدها بطبشورة؟ شو في براسها هلا؟ هي شو؟ هاي طبشورة. Thanks thanks thanks. فيك تقولي لي شو بدك تعملي بالطبشورة؟ بدي ارسم line من هون لهون. هلا مطرقتيني مشوار كرمال تقولي لي بدك ترسمي line من هون لهون؟ ايه بس كثير مهم ال line، ارسميه بشرفك مستعجلة. طيب من هون لهون جد ليبين. ايه thanks thank you. تكرمي. فيك تقولي لي شو بدك تعملي بال line؟ بدي اوقف عليه ولحق على شباب وعرسان، لانه شباب هالايام بحبوا يدهلوا مع البنات اللي اونلاين. تفضلي. اكيد في قلبها من الغيله.